السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا ان شاء الله كاملين بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم الدجاج ديالي معمر. عندي هنايا العطريه، خرقوم، سكينجبير، الثومه، البزار، تحميره، قزبر يابس، الضماد ديال الزعفران، غنهز شوية شوية من هذا الشيء هذا باش نشرمل الدجاج، عاد من بعد عاوتاني ندير التعميره ان شاء الله. الثومه غنديرها في غنشرمل بها الدجاج شوية شوية. غنهز من هاد العطريه شوية، غادي نهز واحد الطعمه. غنهز شوية ديال العصير ديال الحامض، غندير شوية د الهريسه، شوية الملحة عندي في الدجاج، ملحة، ندير زيت البلدية، نخلط هادشي مزيان. ندير شوية ديال الربيع، الدجاج ديالي هو هذا. غنبدا نشرمل بحال هكا، ندخلو شرموله مزيان ونستمر حتى نسالي ونرجع ان شاء الله. باش غادي ندخلو مزيان نشرموله من الداخل ومن برا، ومغسول مزيان بالملحه والحامض والخل، تيجي بهذا الشكل هذا. هنايا عاوتاني كنلوح الشعرية الصينية ديالي هي هذه، تنلوح الربيع، قياس هذا كامل. تنلوح الكبادي والكانصه اللي سلقتهم بالملحه والحامض هادو، وعندي هاد العطريه هادي اللي بقات حتى هي غنكبها كاملة، وهاد الضرمه هادي ديال الزعفران حتى هي نديرها لها باش ما تجينيش يجي فيها اللون. نزيد تاني الهريسه لهاد الخلطة هادي، ونزيد شوية ديال الحامض وشوية ديال الملحة، والزيت، الزيت البلدية والزيت الرومية. نخلط مزيان هاد الشرموله هاد العمارة ديالي. نخلطها مزيان. نبدا نعمر دابا الدجاج ديالي بهاد العمارة. تنساليهم عاد نعقد لهم الرجلين باش نشوف على حساب العمارة، باش الا شط كل وحده نزيد فيها شوية. ديال الضياف ديال تحماري الوجه هاد الدجاج ديال الضياف ان شاء الله. راه عندي الضياف غدا ان شاء الله وكنوجدهم اليوم. نعمرهم مزيان، نعاود لهم رجليهم وكندير لهم هاد الطريقة هادي، ما كيتحلوا ما والو، الرجل كدوز تحت الرجل. نتوما شوفوا الدجاجة ديالي ها هي هادي، ها هي معمره. نستمر التنسالي ان شاء الله، نعاود نرجع ان شاء الله. انا اخواتاتي ملي كنبغي نعمر الدجاج ما كتكون كنزيد الكبده، كنزيد ما كندير. دابا عندي هنايا 3 دجاجات وعندي 6 ديال الكبادي، 6 ولا اكثر، باش تجي يجيوني فيهم يجيوني عامرين زعما مزيان. الدجاج ديالي ها هو عمرته، غنصيفطو ان شاء الله للفران ان شاء الله يطيب ونرجع معكم. المشاهدات ديالي الدجاج ديالي ها هو هذا، ها هو تبارك الله. وانتم بالصحة والراحة. الله يعطيك الصحة. كنصور صور غير حكيم ونسيم. صور اه غير نسيم. صوريت انا. نسيم نشدك. آه، لا ماش فيها. كاين شي فلوس اختي صورينا كاملين. الله هذا الفيديو يوصل 1 مليون مريم الا بنتي. صورينا. الله يوصل 1 مليون مشاهده. مشكلة هنا نكونوا نقلبوا على الناس يوليو جايين عندك. كيشتي بالفيديو. اللي كيسالو شي واحد الدجاج. اسكتي اختي مكحلينا. اللي يجي. هكا والو جاك شغلك هذا ما نمشي للحبس. يقول لك جاني انا نجيبو ليكم مريم عارفه الدار. دابا راه تجيبهم بس محمد انا راه ما يشدونيش.